إخوان، السلام عليكم. أمسية سعيدة. كان الأسبوع التأخر هذا وقعنا واحد المشكل ديال العصابة الإجرامية ديال عمر نحيلي. كنقولها وكتحمل مسؤوليتي. كاين هاد تبليغات دابا كنت غندير لايف تقول لكم تم إقفال الحساب ديالك. راه دخلت شي نمرة الحساب ديالك. دابا صيفطنا حنا غنصيفط لك واحد الكود. دخل نمرة التليفون ديال دخلنا صيفطولنا نتأكدو الحساب ديالك ولا ماشي ديالك. دخلت داك الكود صيفطو المسألة حل الشامي هو خدام بيه. عيوب يطيرو باللوبية ما نصافش مجموعات كيتسترو على بوجليم الله يرضى فكار. كما قلتلك خويا، كما كيقول واحد الدمية اللي عنده بوهدة الله يزد عليه، هذاك مجرم خصو يتعاقب. وكنقول لبعض الإخوان اللي هما صيفطوا جوج كومنتيرات كيطلبوا مني التوضيح ديال العلاقة ديال أنور الطنجاوي مع مراتو. غادي نقولها لكم ماشي دابا بالليل تا الحل المسألة ديالنا. هادوك اللي كتبوا لي في الكومنتير خويا أسلم موضح العلاقة ما بين أنور الطنجاوي ومرت أبو حفصة. كنزل لك فيديوهات بالدليل بكلشي. ثانيا راه بتبلغوا انا مع يماكم. دابا العصابة ديالو خصو السر ديال الخيرة ما يتفرخش، ما يسمعوش الناس. قال وديو طاحو مرة كنصور تا حاجة. خوتي قبل ما نبدا معاكم نسمعكم واحد الفيديو كنديرو هاد واحد عصريا. ايوا قال باش غتلعبس ما عمري غندخل لابس قالك. وفين دابا انت بمكة راك في العبس حبس ديال العريش فين مكة الدوب يا رجو فيك. هاك بيسموني واحد خينا على الزبك اسلم حاقد عليه. انا ما غفرت ليه حتى الموت. علاش هاداك مجرم ديوتي سب لي امي وبابا خلى ما قال فيا. ودابا حاد الفيديوهات كتخلص عليهم كيفاش بيا. علاش انا حاقد عليه وانا بيني وبينو انا بعيد منو، انا قاري عليه. هو قال طبال غيرت هو ما اخي كيف يعيش بالناس كيما قلت لكم مو يبيعها وابقى ديما حاقد عليه. علاش عطيتو فرصة اللي كان نطلب نسمعها. قلت شوف فيديوهات اللي عطم عليه كل ما تحيلهم قلت ليه وما دارش الكلمة هادي. خلاهم عندو تماك كيتخلص عليهم دابا كيتخلص عليهم. شنو هذا؟ هو ربي انتقم منه. سمعوا شنو كيقول. سمعوا الضحكوا. عمري ما غنشوفو باذن الله السميع العليم. ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفتو.
وقفتي ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفت وقفتي انا ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري وما عمري ما وقفتي نشوفه باذن الله السميع العليم. ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفته، فهمتي؟ ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفته. انا ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري وما عمري ما نشوفه باذن الله السميع العليم. ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفته، فهمتي؟ ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفته. وقفتي هذا انا ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري وما عمري ما نشوفه باذن الله السميع العليم. ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفته، فهمتي؟ ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفته. انا ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري وما عمري ما نشوفه باذن الله السميع العليم. ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفته، فهمتي؟ ما عمري شفت الحبس كي داير، ما عمري شفته. وقفتي ولي ما عمري شفت الحبس كي كما قلت لكم الحبس ماشي اللي كنديه ولا مراسو داسو فمو فعيلو وما يدو الحبس اجربني عملهم ويدو الحبس. انا ما كنديش الحبس، انا مرات ما كنديش الحبس فمو باكل الملك وبات تما كلمة هو بات تاتني جاي يخدمو المحكمة. هاي ناخد بالصباح دور المحكمة زايد الخسر الكبير قدموه حتى استيقظ. هو كان عنده جوج المهاون هو المرة ديالو حضر شي وزداشا يوم صباح عندي اتصال بها كإعلامي ملحقي نسول اتصل بيا قلت له بديت المرتبة هو عنده جوج محامين. انا ما عنديش محامي، قلت له انا غندير لك محامي ديال الجمعية. عيط المحامي الجمعية ديالنا قلت له ودي واش الله يخليك انا في الرباط سبيطار واحد السيدة عندها واحد الميل تدخل معاه. قال لي هي الأولى دابا شحال عليك محامي؟ 4 يوم يطلبو خصم التنازل واش هاد حمق. نزيك واحد القضية واخا تنازل مديحة واخا تنازل هي كاينة الحق المدني والحق العام. الحق المدني هو هاد البراءة إنه واخا تنازل، ولكن الحق العام مكيتنازلش الحق العام وكيجمعو ليه. وانا غدا ان شاء الله خارج من السبيطار يا الله وشكون حقها. هاد 4 شيكات ديالنا فيها هما 3 من 2019 3 بالسيديات بالتصاور بكلشي مسائل. سمعنا على هاد الخطأ سمعنا كما يكون 3 شيكات من 2019 مرفقا بالضمور هنا مرفقا بالسيديات مسائل كاملة من 2019. ديك الشيكات مجهول مصدرهم. شيكا 4 قد خدمتها أنا في هاد الشهر، نهار 7 شهر 8 في شهر نهار 17 شهر 8 خدمتها. غدا إن شاء الله نخرج السبيطار الحمد لله راه خرجو التحل كاملين ديالي وردي لي بان تاع 7 المسائل ديالي. نهار الربع عز جدي معايا با مسكين الله يخليه 84 عام. با عندو 84 عام خدم 30 عام في الصحراء 30 عام عسكر بصحراء. جود نعيني أمي عندها 84 عام 7 العمليات
وتجي تعاود نحيلي تقول لي هو خي ولد العاهرة يا ولد الزانية، تقول لي امك واحد وبك 10، يا امك واحد وبك 10 راكي نفسي ليها هاد 4 بجوج واكل الملك ديو حقا نديوه صاب حقا غنقلبو عليه ما عاد نصبر مطار غنزيدو عاوزين الدواسة وما قلناش انا لا والو، وقالت منكم اخوان تا واحد يقول لي حقد عليه. علاش ملي كنخرج فيا الشهادة فيك نتوما هو اسلم معروف، اسلم عندو خوه دخل لجوجل عملوا غير محمد اسلم يطلع لكم خويا شكون هو أستاذ جميل، عنده خيب الكتوبة اللي مألف، خيب الكتوبة انت تقول ولد العاهرة يوم يسبنو عنو هاد الكلام هذا فيك تشوف فيك نتو تا واحد من دوا ولا بخدمو تنموت ما عندك الزباع مزال حاجك مزال حتى بخال ديالو ليا والله بخدمو تنموت. اللي كيقول لي حقد عليه ولا كيقول لي انت في السبيطار بتشفى كنتافه مبغاش يعمل العقل كيتلاعب بالدين انا كون ما كانش خويا التليفون مسارج هذا نسمعكم شعبوز قبيحة ولكن التليفون خويا مسارج شي مزاج قبيحة فيها ميساب وانا كنسمع ليه كل بغا يتحطو عند واكل الملك نهار الاربع صعب يا شو نزواد ولد العيلي هذا شكون هو هذا معاق كروس راهي دايري لا صحة لا والو وغنصبر فيه تجاب الله تيجي عامين دابا ما نصبر فيه هو ماشي راجل واللي كيقول لي نتشفى في ولادي ربي راه كيشوف نتوما اللي كتشفى فيه نهار اللي راح الفيديو قال لكم راه طلع على المنبر ديال رسول الله وصلى بالناس الجمعة لا كذوب ولا صباح احتيال من أجلي الأساس ديال اليوتيوب والله مراتو عاودت ليا قلت لي مكاين لا جامع لا والو، قلت لي في الدار عندنا قلت لي عمل لي زار بيض عمل المنبر ورقة ديال الخطبة الجمعة خرج من جوجل وهي كتصورو وانتم المشاهدين كتقولوا بأنه هو كيقول لكم طلعت فوق المنبر ديال رسول الله صليت الجمعة ضحت الله واحد ها ربي كيخرجو حيد هادي نهار لي تقيد بيا وما جاوبش على الشكل دابا قيد بيا قالك علاش عرضت لمراتو ضربتها بالقومة وحيدت النقاب وطيحت لها بنادم وراه عندي الفيديو عندي وراه عند واكل الملك قالك من عنده الشهادة الطبية 35 يوم وعنده الشهود من أنا عملت لمراتو ضربتها بي الله الحق وقع لي مشكل مع مراتو مشيت لعند مراتو سولتها عملت لها فيديو توا كنت نسمع لكم هنا قلت اجي من اخري نهار اللي وقع لك مشكل ديال الاجهاض ضربتك انا قلت له لا بحالك لا تنقعف قلت له لا تلقصك قلت له لا طيحت كلها لا
قلت شكون اللي طيح لك يا بنان، شكون اللي ضرب باش طاحك بنان؟ قلت لي الشيطان. شوف ضرب راسو طيح البنان، قال له اجي اسمه اسلم. دابا تخيل انا دخلت معاكم الله يقول في غيبات. كاس سيد مسكين هاد السيد تقطيع، سكون هاد السيد نسيت صافي دابا الحمد لله. اسلم الناس، سلم على المشاهدين. بارك الله على الوالد. لا سلم زيد ما عندي، تيبانش ليا. انا عندي الناس هانتم اخوان. هو خويا هاني. السكرت السبيطار ها هو. عفا خويا الله يحميك. تهلا فيا الله السي يشافيك الله خويا. وهادي ما كتهلا فيا. ربي يخليك صافي الله حنا يحفظك. ما بيناتنا نسول. ديما هكا الزلافه الله يخليك. الله يحن عليك. الله يحفظك الدخل. هادو خدام انتي وبدوم. صافي ما ديهمش انت. لا صافي غادي اللي عندك خلاص شنو عندي. صافي بقاو عندي. يا خويا الصحة الله يجيب لكم الشيء. الله يحفظك الدخل. الخسر نسول فيا. ما نساكش التليفون كون هاني. اجي مرحبا بك اجي. هادني هاني نهار تيبات توظف شي موظف. تول الخسر اجي مرحبا بك. انا في حالة ما حيت عندي مسقيطه باش بحال كذا جات الورقه الحاله المدنيه كارتي نسخه كامله والحاله المدنيه اللي غير عيط لي انا غنسلم البلون. يا رحم الوالدين. يلا هو. يلا السعيد شكرا الخير سعيد الله يحفظك الله يحفظك. هذيك الاخوان كتبوا المعامله هو السيكول السبيطار المعامله نهار يجيش وقرد من الليل دايما كيجي عندي الوقت خصك والو ما كنعرف غير بخير غير بخير وكاملين ممرضات اللي زافيمي كاملين ها كلهم ها بحال قالت له طرمت السبيطار. علاش الحمد لله غادينا الشيطان يدير لي سيرة كملنا بالتبليغات كيبلغو مبقاش عندي الحق عقوبة ما عندك الحق تنضرب مجموعات تلو 26 واخا كاع ما نضرب مجموعات انا باش تبلغو كملوها قبيلة ملي جابوني غندير لايف دخلوا الحساب ديالي من نمرة اخرى بغاو يديوه. راسك يدك الرسالة ديال الفيسبوك صورتهم كاملين غدا حطهم لكم تخاوم. قلنا واحد النمرة دخلت الفيسبوك ديالك لغيتم الاخفاء الحساب ديالك. دابا غنصبر الكود التليفون ديالك باش تدخلنا صبر الكود دخلت واحد حلو لي الحساب ديالي قالوا بدل الكلمة السر بدل الكلمة السر. شو الإجرام شو المجرمين. ولكن قالها مسكين ديك الفخير غنزلك واحد الفيديو ديالو نزل دابا داك اللي كان إمام الجماع وخدم مع إذاعة محمد السادس تقول الكريم وخي كبير قالها قالك أي واحد عنده اللحية كي كتلاقى معاه يبقى الله وقال الرسول وقال الله هذاك أكبر نصاب أخطر نصاب. أي واحد عنده اللحية وتلاقيت معاه وبديو قال الله وقال الرسول وقال هذا وقال هذاك ولد الحرام خطأ. هذا قال أخي نيام الجامع قالها دوبا خلي باللحية حيا ودخل تهدر الخنزة لا الله شنقول الله يستر الله يستر. أنا بدك بعد توقف معاه أنا ما تاكش معاه أنا والله ما خرج فيديو كيطلب مني الاعتذار كما شوهني عالميا شوهني شي 12 فيديو اللي عندي عالميا شوهني والله
باش تديرو خرج فيديو كيطلب من الاعتذار كيطلب الاعتذار من الأخ عبد القادر أسليم على داكشي اللي خرج فيه، وكنطلب الاعتذار من باه ومو، عاد يمكن ليه يرتاحو الناس ويمحي ديك الزبل عندو. بقى قايل كان محيم بالخير مساولي غير بلي زيرو ما خد لو التليفون ديالو محزوز من المحكمة، التليفون ديالو محزوز من المحكمة حيدولي. دابا غير الحسرة والبلاطوات ديالو هما اللي كملو هاد النهار بغا يطيرو الصفحة ويسرقو الفيسبوك بزاف ما يجيش يتفتح. كان ربي كبير، كنقولكم اللي عندو باب وحدة الله يسد عليه. باش تمركم بزاف الحوايج العشية هادي بزاف الحوايج، ولكن مخلي هاد المشكل من بغاو يطيرو الحساب وباش ترجعو طلب لي الوقت تليفون ما طوالي مصوت. نسمعكم بزاف الحوايج غدا ان شاء الله نمشي للدار ديالنا عاد نضرب بالليل ونسمعكم مسائل كاملة. اي خرق شي فيديو الخروجات ديالو كل نهزو نحطو كيما ديك اللي حطيتلكم اليوم كيعاير نائب وكيل الملكي مودي بسخوط بس صعب السلاح باق انت بسخوط خرج بالضيف فيديو حطو في اليوتيوب كتقول لهم اخوتي انا ملي كندخل المحكمة كنخدم مزير صوتي. اسمع حنا كإعلاميين ملي كندخل المحكمة طفي التليفون المحامي كيطفي التليفون وانت تخرج لنا فيديو تقول ما خوتي انا كندخل المحكمة كنخدم مزير صوتي كنسل الوكيل كنسل المعاون نقول له خوتي واحد الهضرة ولا كتحمسونيشها اشنو هي؟ قال له انا واحد نائب وكيل الملك قال له انا واخا كنعرفو ما يسرفنيش نقول سميتو استاذ بن شريفة. قال له واش قال لي وبدا كيعيبو بدا كيهيو في الفيديو راه باقي عندي الفيديو حاطو تماك وعند وكيل الملك. ايوا شنو هادشي ما عرفت ديك الصفة اللي عندنا وكاين شنو هي بسخوط. هذاك راه موظف سامي يا صاحبي راه الملك اللي معينو انت كان فيها الحبس خدو خلاص هذاك راه قيمة الحبس يهز موظف سامي. شنو موظف سامي وكيل ملك وفي فيديو حاطو في اليوتيوب وعطي الأوصاف ديالو ولا وكيل الملك اسمي مالك حد كنعرفو ما يصرفنيش نقول سميتو غالك سميتو أستاذ بن شريفة ضامر لي الدار. شكون انت تقول سميت شكون انت شكون انت وزلال شكون ودابا رقص مع مساجن مشي علم شي ريف تماك ولا عمل من الحلقة جمع المساجن وعمل من الحلقة تماك بدي يخطب عليهم. خوتي راه سولت مع قبيل عملت واحد الخطأ راه مداوش للحبس جوج داو الحبس واحد المدينة اللي في العريش الحبس القديم اللي في العريش داو تماك هداك الحبس هداك كيديو لي السجناء اللي هما مؤقتا مازال ما تحكموش نهائيا كيديو كيحطوهم تماك في
الحبس القديم اللي مازال ما تحكموش، تاك تحكم مرة عاد كيزوم كنتو من حبس كبير اللي في الرسالة. قبل عملت خطأ ولكني وبصراحة لا والله ما عنده منتخب، ما عنده منتخب، ما عنده منتخب، مو مطاورة، مو مطاورة. ذاك الفيديو اللي كندير عليه هو كلها متنشارجيهم وعندها داير مو مطاورة، داير الحساب ديالها. إلا كبروا ولادو وقال لهم ديت نبر الحبس، أقول له أجي ولدي أجي بنتي هل تسبق الحبس، أسولهم كل شي على الهدور اللي كنت خرجت فيها. خرجت من دار الدعارة قلت له هاني الدار ديالها تقول دار الدعارة، تقول المرا خانزة كتدخل الكابينة وتخبز الماء ما خلى ما قال فيها. واحد الفيديوهات كاملين عند مراتو متنشارجيهم خليهم على هالشي. ملي كبروا ولادها وتقول له ودي ماما دات بالحبس، هذا تسبقهم الحبس ما يخرج حملهم مرة كاع، مرة ما يحملوش. اخويا محمد بالله وين رافوسي شنو نعمل؟ ما عمل لي والو، اسب لي والديا بامي، نعت لي امي بالزانية ولا غايرة، قال لي باك امك وحدة وباك 10. قال اول لايف فيديوهات العالم كامل متفرج فيها حطهم في اليوتيوب كتخلص لهم دابا، وباقي دابا حط 30 فيديو وهو مرابعة عليا. يا سبان يا سبان سبان وتعاق فيا، هذا هو السبب اللي نصبر فيه. وما نبغى هذاك مبسخ، هذاك ولد 88 ولا ولد 68 يا شحال خرب لي كنطلب منكم عهوان ما تجيش معاه، هذاك خصو يتعاقب، هذاك خصو يتعاقب، ما تجيش معاه. لقيت مع هذيك الله غيتحاسب قسما بالله، قسما بالله اللي جا معاه عمر العيني غيتعاقب عند الله. الجرائم اللي عملها لك لا تحصى ولا تعد القيمة الجريمة، بس حد الجريمة غير بغيت نعاود لكم تيطلع النهار ما نكملش، تيطلع النهار ما نكملش. هي دوز الأولى عيشة، دوز عليه العذاب تلقاتو دارت متحصرة في العيش بزاد الوفاء. زوج تانية ذكية من الجبل ديال السواكن قتل لي الدرب كنت تلقاتو. زوج مديحة دوز على العذاب كيما سالها الجديلة، هي غيطلقو كي هادشي كامل ديرو. واحد عندو زوج صحاح كيوقف ضيف، انا غندير جوج العيالات زوج باز سمع غاند خيام. اخا محمد كل نعس الشيطان لا والو. خامد قلتها لك تبعو من عامين، عندي شكاية المسائل الكاملة
عامين ومازال غتبعو تندحقي تتعاقب عليا انا ندي حكم للسلاح ديالي عاد نيك عليه ما عاد مازال ما تعاقبش عليا انا ما مراتو دبر راسو تنضغط حقي انا عاد نيك عليه الا كاين قانون تندي حقي من دوزو المحكمة انا وياه على المشكل ديالي ودي البراءة نعاونو صافي ما عندي ما نقول اسكت ندوزو المحكمة يقاو داكشي اللي عمل لي هنا دير البراءة نعاونو صافي ما عنديش حق ندوي مار عليه تيفصل بيناتنا القانون يفصل بيناتنا هو تسهر بي انا وولديا ما خلاه ما كان رمضان والناس صايمة هو جالس الدار عندي فيديو مقرع الراجل والسلاح في خدامه وقلت يا صاحبي كذا غير هذا الخيمة ورمضان العصر رمضان وصايم والسلاح في خدامه قلت يسبر طالع حيد رمضان الجمعة عاوتاني استاذ بزاف عندي الواد الخزين ديال الملك تفرغات الصلاة طلعت حجات الوقف حط البريكالو حط واحد الفيديو ديال البن يطلق الله عليا واش دار ليا ياك الله شافو وقع شي 35,000 اللي شاف مشاهدة واش دار ليا وشبع عاد خرج من الجامع الله بوادني ما عاد تقول لي مين كان ليه ولا عاقب ولا بدني غير فمي غير بالتليفون نعاقبو نعقدو في حياتو مرة كاع خلني انا ميس بس نعرف واد نحيلي هذا شكون هو واد نحيلي انا بغرب انا عبد القادر عسلم بغرب هاد نحيلي هذا شكون هو بيمو الفاسد رئيس جماعة تخسر كبير وكلا مع الزبالة ديال الفلوس كلا مع الزبال فلوس ركب لي بومبية في الدار ديالو عشوائية وسرق من الضوم دخل الدار ديالو وسرق الماء والخرخات كيسب في السيمو كايرو قبل الانتخابات شي 4 أيام بهدرات ليلة زبال فلوس كل منو قلت كاع الخليه انا بهداك المبدأ ديالي كنقول صحابي اللي كيجيو عندو كيتهلاو فيا كيتعاملوا معايا انسانيا واجتماعيا في قضية الدواء انسانيا واجتماعيا نقول شوف تا صاحبي ولكن النهار وقع مشكل بنتنا راه متقولش من الاسماء كتب عليك ولا شوف ولا لي غنساك بالعقل مرة حل ما عمرك كنت كاع هذا هو البلاد ديالي هو لما كناكل معاك كتجي عندي كتدبر عليا كعمل اجتماعي انساني تمشي الدوار تمشي هادي وتمشي حوايج نهار وقع تغنى ويك دابزنا نزلنا ننتقم منك نمشيو للسوق ما سوز خسر الراعي داك الطعام اللي كليت مورا داك السيد وخا السيمو مكان حماجة السيمو كيعطيها على الراس ولكن هادشي اللي عمل معاه الشيطان قبيح
موثق فيديوهات نمشى للقريات، موثق سياحات بوسلام الخلق كذاب، وعرفنا كذاب. حنا 5 سنين عليكم، 5 سنين حنا كنقولو كذاب، 5 سنين، 5 سنين حنا كنقولو سيمو كذاب. متاكليش منو غرختي، دخلتي الضو مسروق على حسابو هو، دخلتي الماء وميك عليك البناء العشوائي، هذاك البناء العشوائي العامل وحاميك، دخلتي لدارك وعملتي الله في الدار ديالك، باقا عندي وكلات الطعام في الدار ديالك، وغاش تقول كتسب السيد صاحبي. شو ما عليك، شو ما عليك، شو ما عليك، شو ما عليك يا صاحبي. ها خبرك كنعمل نسيمو، ما كنحملوش، لأن ما الشيء ما عجبنيش، وكلمني فلوس. وانا واحد النهار هاد الشيطان قال لي ودي السيمو هاديك بحال الوالد ما كنبغيوش يورقاو هاديك وقف معانا كيجيب لنا السواد الطبية. شوف السيمو كيجيب لهم السواد الطبية ديال الضرب والجرح مزورة. هاد الشيطان قالها لي انا قسما بالله، وهي في الدار ديالنا انا في السبيطار، قال في القهوات البقالي حدا المحل ديال ولد عمتو عفسان بديل. قال لي السيمو كنخفو عليه كيجيب لنا السواد الطبية بالسبيطار، سواد مزورة بحال دابا الشرطة تخرب على شي واحد من هادي اللي كيبغي خدمة بشي واحد قاعد السيمو كدير السبيطار يخط عليه الشهادة مزورة. خلي بيني وبين السيمو اللي خد الفيديو يقولهم السيمو كداب، سيمو ما عطاش كيوسكو وتخطب على راسك وكتب وقت الزبل طلع في كيوسك قد الزبل كيوسك عطيه المعاق، شي واحد معاق مخاوي معوق عطيه كيوسك. انت عندك الصحة ديالك اصاحبي، لكن ربي هو خلصك، ربي هو خلصك. ونستنى نهار الاثنين نواجهو معاك. والخوتي الله لما كان يكون شوية طوال كان يكون فيه ميديان، ولكني زادك نحب الدعم. لذلك المشكل بغاو يضربوا لي الفيسبوك، راح نحطلكم داكشي باه كامل. بغاو يديوه الفيسبوك. انا كنوش غندير لايف فريا قالك راه غيتم اقفال الحساب ديالك، دخلت معاك المراه الاخرى. شوف سخر داكشي كامل صبرتو وغدا نحطولكم. هادشي باش تأخر دابا. بغيت نسمعكم بزاف الحوايج كنا نشريوها الطفالية هذا مزال الوقت ودابا الليل، وكانوا عندكم من غدا ان شاء الله. غدا 3 نهار الاربعاء واحد المفاجأة بخير غتبقاو تموتو بالضحك على الشيطان. نهار الاربعاء ان شاء الله ومفاجأة عجيبة. كنشكركم على التتبع ديالكم، وخوكم اسلم انتو الصورة راه مازال المركولي السيرو عاوتاني بالدية شوية الحمد لله. خاصكم تحسن. غدا ان شاء الله نتلاقاوكم في الله واحد اخر، وتصبحوا على خير وسمحولنا بزاف هاد اللي
زوج رجال قدامي ناس من هكا برزتهم الله لكم الصم. يا أخي مرة الناس واخا لعبتوهم يا خوتي تصبح على خير. السلام عليكم صبحنا ونتلاقاو ان شاء الله غدا في شي اللي في الطريق نكون غادي في الطريق ان شاء الله. لعبتوهم. السلام عليكم. السلام اخويا. السلام. شكرا.